السلام عليكم. كيراكم دايرين غاية لاباس؟ ربي يعطيني الصحة ليا وليكم ان شاء الله يا رب. قبل ما نبداو كلشي صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. غادي ان شاء الله بسم الله نديرو واحد الكيك بالفرون. هادو المقادير الاولين وبعد كي نكملو معكم نعاودو المقادير الاخرين تاع الفرون. بسم الله. عندي 3 بيضات، عندي 3 بيضات هنايا متوسطين، عندي 2 مغارف تاع كاكاو، 5 مغارف سكر، 3 مغارف تاع حليب العوالي، و7 مغارف تاع فرينة، 3 مغارف تاع زيت، 3 مغارف زيت و3 حليب وواحدة خميرة. دوك نبقاو نديرو ان شاء الله نعاودو كل المقادير. وعندنا ملكمة هذا يكون تاع الستاك هذا باش كي تحليه يتنحى تدهني بشويه تاع زيت. وانا مازال ما رشيتهاش بالفرينه، انا ترشي بالفرينه غير هنا في الكاع، ما ديري لا بابي لا والو باش كي تعاودي تنحيه. ندير البيض على واحد ساعة ولا الصباح، نجبد تاع الصباح 9 نديرو شوية بنزيد ونشتغل وياها. بسم الله. ندير السكر، ندير بسيطة، ندير لا باكير لا والو، هذا شويه تاع ربط تاع دبس التمر. ديري غير المغرف باش يجي بنين، انا اذا فزته باش يجي بنين وصحي. اللي ما عندهاش كلشي. نوجد تحياتي خالصه للتنشريه قميش الشغل بزاف. نحبهم صحه ونضمكم. سمحوا لي انا دراعي على شويه ضربه نضرب ونعاود نولي. نديرو 3 مغارف تاع زيت، دائما نفكروا ندعوا مع بعضنا، نقولوا الله يشفي المرضى، الله يرحم الموتى، كثروا الاستغفار، استغفروا، قولوا لا اله الا انت اغفر لي ما اذنبت. انا دائما نقولها صباح وعشيه. ندير مغارف تاع حليب. يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر سامك ومحلى صيامك محلى نقلبو نخلطو نعاودو نطلقو ان شاء الله. نديرو شويه دبس التمر، هادي غير زياده من عندي، اللي عندها دير اللي ما عندهاش ماشي مشكل. هذا واحد الضرب رائع نسوي بالفرن. صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله اكبر. صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله اكبر. وعلى تمرة من ايدك نور، وعلى حبك وخيرك وسلامك محلى صيامك محلى قيامك المولى يعطر انسامك. ثم بعد نديروها مع الفرن.
ديال الكاكاو خليتي ليه. هايلي جينا هذا متنساوش قرصة تاع الملح الفرينة باش تجي مليحة. بسم الله. من فضلك إيمان ومحبة، إن احنا من حلوى الروح داوينا من أي جروح. دي مليحة السهرة. الجنة عطر أنساك. نطيبوها نسويها الكوشة. أنا 180، أنا ما درتش لي قريب 45 هكذا كلها مع الشوكولا مطوش متخليهاش طول باش ما تنشفش. نطيبوها وندير نتلاقاكم نحبو نديرو الفلو تاعها نقبل حباباتي. من بعد اللي طابت الثلاث هاولي بعد اللي خليته برد قريب 3 سوايع ولا درته الصباح، نحيتاش من المول مازالو هكذا. بالنسبة للكريمة تاع الفلون نحتاجو نص لتر تاع حليب، نص لتر وزدت له قريب فنجان صغير، ديرو قريب 600 مليلتر فايت نص لتر زيادة فنجان. وعندنا مول تاع كاكاو وعندنا الفلون. إذا كانت نوارة ديرو تاع زوج. هذه فيها 100 غرام درت منها وحدة، هذه فيها غير وحدة. هذا فلون شباب. تاع الشوكولا نص لتر تاع حليب ديرو 100 غرام تاع فلون، ديرو نص علبة تاع شوكولا كحلة. أنا نحب ناقصة هذي تجيني مليحة باش الجو تاعها يجي شباب. إذا عندكم هذا البسكوي هذا الكاطو هذا ولا أي بسكوي صغير تاع الدراري هكذا ولا ديرو منه شوية ما ديروش السكر. ديجا هذا الفلون حلو. ديرو شوكولا نص باكية وحدة فلون فيها 100 غرام ولا تاع نوارة زوج تاع 50. انا ما درتش 500 درت 600 مليلتر نغرب كاكاو غير باش يجيش الفلون حلو بزاف. هذا نخلطو كلشي مع بعض. لابد يكون الكاكا بارد شوية. بسم الله. هذا فلون شباب مليح. عددكم يجمد عفوا غيمور كاكاو غيمور. هاي باش ما يجي واحد لاكولا شاربة. نديرو نص علبة تاع شوكولا ونقطعو نعاودو نطلقو. عندك 6 حبات غادي نديرو صونجي بنينة، واللي عندها شوكولا تاع الطري يدير مغرفة كبيرة. هذا خلو حتى يجمد الفلون نعاودو نطلقو شنو نديرو قدامنا. ملي كنحركو راكم تشوفو شوية. نلحوش يدينا حتى نشوفو بقات شوية ونقعدو نزيدو. نقعدو نخلطو حتى نشوفو الفرن تقال، ثم نزيدو هذاك البسكويت اللي كنا طحناه شوية باش منضرش عاد نكسي فيه. هذا ان شاء الله نخلطو فيه من بعد كي يتقى نطلق. ها حباباتي الفلون بعد كي خدمته وليت
هي بردت مليح مليح. هذيك طايبة درتها بردت مليح مليح. نفرغو عليها هاد الفلوس. يعني شي يطلو تاع حليب تكفي. اذا قدرت ديري هكذا، ديريها طبسي من تحت، ديري الكونجيلاتور واحد 10 دقائق وعاد عاده وديه خليه يبرد قريبا واحد 4 سوايع هو يبرد، هذا يجي يشبك. نخليكم حباباتي النهار يبرد نحطه في القهوه عشيه من بعد الفطور نتلاقاو باذن الله. هاي لكم حباباتي لاطات اللي وجدناها الصباح، اني دسمتها هنايا جات روعه، على بالي بلي تعجبكم، غير جربوها ما تندموش. هذيك اللي جات انا ما قديتش نحيها من المرتاحه، اختها تخسر، تقدروا تخلوها. درنا معاها قهوه، يجي مع قهوه كحله ولا العصير. جربوها ما تندموش عليها. ساندي صار شباب، هاوليك جدا دايرين مسكوين فلان. نقسم لكم واحدة الدوق هايديك جات روعة الداخل. معلي درت لها هذاك الكو تاع دبس التمر، هذاك الرب بنتها كيما ليزام بيس، كان دي بيس. اتمنى ان شاء الله تعجبكم، غير جربوها ما تندموش. وصحة قهوتكم، والسلام عليكم.